با طردونا حمبوكم دخلونا. بنادم ما يبقاواش في خاطره، تهدر على الجراوي يهدفوا. تما راكم تشوفوا فينا شركة توصيل، نوضوا بالمطرق وتقروا بالقواد. حمبوكم بارون ديري غير ال service وحبس لي قرون تاع les services. ما عندك غير انا النقلة تاعك زقيني خليني نكبر مالك. يا انت وروح قنع كرعيه ذرويك ونوضهم وقول لهم يمشوا دخلوك. انا كي درت برات سموني نرد الراس. الميلود خويا والكبده روحوا لك طيحوا حبه ولا زوج حبات وندوهم. هيا نديروا مهندس ونتكلوا على ربي. هيا نروحوا او الخلاص. هيا هيا بحال عليه. السيدات اولا. هذاك عليا الشيخ مزية اللي خممت فيا. اسمح لي تشوف خويا، اسمح لي. اوف ضيق، حبيت اسكت، راه يدخل فيهم. اسكت، راني ساكت، راني نهضر تحت فينا مالك. انت normalement بلاصتك كنت تحضيري ولدي. c'est vrai صغير بصح محاينو كبار. انت باينة تلميذ مهذب ونجيب. انا حشرة، انا عاقل، انا قلب، انا ذبانه ما تجيش. هيا تدخل قاعد تطرطق في المايس هنايا. ولا الشيخ ما تسقسينيش. انت يا normalement فتشك انت يا كلمة والو ادخل فوت. ايا وانتم ما تخرجوا ولا كيف؟ كل يوم retard. واه واه الشيخ، راني جاي راني جاي. هذا الوجه ما راهش غريب عليا هذا. يا ودي الشيخ، راك شايفني في ال live ضل يتكبس لي. فوت ادخل فوت فوت. تمشي صابوي. بشحمه ولحمه. ما كان معاك والو انت. لا الشيخ، ماني رافد والو à part سروال وطابليه. فوت فوت ادخل فوت فوت. ولادي غادي نلبس ال bonnet و désactiver les données ونتابع معايا مباشرة من القسم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في مادة اللغة العربية. استاذ، هذه النشرة تاع الثامنة، راك غلط. عاودي انا تبان لي تاع 11. قبل الطابلية وبلعوا عليا. صح استاذ صح، قفل قفل. على بالكم شكون انا؟ انت معلم واحنا منك ما نتعلم. سكتوا. نسكت وانت موجود، ما نرضى نتكلم. هذه كراسة ولا سيدي وقف هدى. قادروا استاذ، راه مبكر يقري ولا مبكر على تعقيلكم؟ تما بريفو هنايا وانتم دايرين الحس، باغي تخدموا ال corvée ولا كيفاه؟ عاودي غير ال corvée لا. الشيخ شرا يهدر هذا corvée، هذه كلاسه ولا حبس؟ مازال ما بانت، مانيش عارف كلاسة مانيش عارف حبس. تما لا كان هذا حبس يولي يجيبوا لنا النوم جابالوار. يا خلونا نرقدوا يا. عاودي حامي توش اسكت، رانا داخلين غير زرتي، راك باغي يدخلونا انفرادي ولا شي. هاي دوك نقرودها. درس اليوم الألف المكسورة. اوه مسكينه انقرضت. الشيخ هاك سكوت جبرها سطع علينا. يا أولادي. من عمي استاذ دخلتها لنا غير اولادي اولادي بناتي، ما عندكش القاموس ولا شيه؟ تلميذ النجيب، عرفهم بالألف المكسورة. أستاذ، الألف المقصورة هي التي تأتي فوق المطة في آخر الكلمة. اوه الشيخ عرفتها، هي اللي غنوا عليها. كنت عليا. انت قدامي وانا موراك يا الزين يا اللي قلبي يبغاك. ولدي وراك خارج. ايه سنين نحصر presse ونرد الراس. غير كملها serveur تما تا بلاصتك في المقهى. غادي جمل عليه السيد، راه مولا وليدات مسكين. والآن غادي تتبعوا معايا. استاذ، ادخل ChatGPT جيب لنا جديد، اقهبنا بالف مقصورة. ميكي مهات، سوف ننتقل إلى الشعر العربي، لسان اللغة العربية. هذا كي دخلنا قلعت شعر علينا. ويا الشيخ طليت له على قلبه، حاميتوش قتال تاع الشعر جري. حميتوش، ماذا تعرف في بحور الشعر؟ انا باش نكذب عليك نقول لك ما نعرفش الشعر؟ نعرف الشعر شو ما نعرفش بحوره، نعرف غير وديانه، واد حلوف، واد تافنه، واد مكره، باب الواد، زيد كاش واد انت. ودرهيم. أمتعنا بشعرك البدوي. هي استاذ، هذه راه في خاطر كاع الكلاسه وفي خاطر خويا الصابواي. داي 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 داي. وفي خاطر الطاولات وفي خاطر مولات العين الكحله اللي عينها كحلة بلا كحل وحمراء كالياقوتي بنت اشوش وهاي وكادت بكفي في زجاجة تدمي وأحسن بها شيخ خطره في إنائها وألطف بها بين المفاصل ينا بين المفاصل والعظام يا واحنا قرينا صبوي ما خلينا. سايس عليا. هي؟ صونة حميطوش. هضرها متبرح. يا ودي برا نتقاسموهم. اللي تبعنا. هيا نروحو نتقاسموهم.